ونجنا من بياض وانزل علينا من لماس الأمن صادقا من عل به يمنى اللهم أعوذنا بعينك التي لا تنام وكنفنا بجنبك التي لا يرام اللهم نغرق بك في نور الأعضاء ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم اكفناهم بما شئت اللهم اكفناهم بما شئت اللهم إنك أعلم بأعضائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وعادلنا وقائمنا وغرنا وعودنا وطائعنا وعاتنا اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين وانصرنا في سورة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين